نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم نرجع لكم في فيديو جديد في قناه دبي كام. اليوم غنلعبوا لعبه بي كي اكس دي. عجبتكم في الاول دونك قررت انني ندير فيديو اخر ونكمل فيه بي كي اكس دي نلعبوها. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش دعموني باللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد كننشرو على القناه. وايضا بارطاجيو الفيديو مع كاع الناس اللي كتعرفوهم باش يدخلوا القناه ديالي. ليتس جو. اوكي دونك اول حاجه غادي نمشيو. جمعت 517 هذيك ديال هذيك الشجره ديال الكريسماس. لقيتهم جمعتهم داكا. دونك كنت شريت حوايج ما عرفت فين هما دونك غنلبسهم دابا. داكا غندخلوا للبلاصه ديال الحوايج. الشعر دايره زوين دونك خليه. فوالا عندي هادي وعندي ايضا هاد الصايل تحت. وغنشري ايضا هاد التاج عجبني بزاف مع هاد الطقم. وغادا ندير ايضا عندي صباط زوين ديال الكريسماس ديال مع هاد اللبسه ديال الزا. وغنشوف شي حاجه ديال الظهر اللي تكون ديال الكريسماس مع سميتو هذيك. نو غالي بزاف. غادي نمشي نشري هذا ديال سميتو هذاك نسيت السميت ديالو. دونك بحال هكذا وجدنا. دونك غنجبد الحيوان الجديد ديالي فتحته وطلع هو هذا. واخا ما عجبنيش نشري لي شي حاجه ديال الكريسماس في الحوايج. عجبنيش شي حاجه زوينه. لا خلينا غير في هادو ديال الليزا. ندير هذا اولا هذا بلي انا ندير لي هذا عجبني. ما عندهمش لبسه اولا شي حاجه عندهم غير على الراس. دونك غنسميه كوت اولا اختاروا لي نتوما سميه. انا نسميه كوكو. تقولوا لي في لي كومونتير السميه اللي نسميه. اوكي عشتي. واو واعر. كندير انا ويا سيلفي صافي. بيم بيم سيلفي ما بينش. علاش غندير هكا وغندير معاه دابا سيلفي. خاصني نجي من هاد الجهه باش ندير هكا. تمام هذا باش تكاد هكا. دابا نديرو سيلفي. بحال هكا. تشيرز. اوكي بارطاجي سور لو فيل. اوكي غنبارطاجيها في بيكي اكتي. او اوكي دابا غنجي
زينة هاد الطريقة اللي دارو ديال التزلج. وندخلو نلعبو. صراحة عجبتني الأغنية اللي دارو. لا تشك. دونك ما عرفتش واش نشري ولا نلعب، ما عرفتش. مي كاين عندي غا 130، هما كيديروها 150 و كاين ان كادو. نشوف هاد الكادو اللي عطاونا. يا هاي بيو بيو. اوكي دونك الحيوان الصغير فيه الجوع. كنمشي دابا فيه العطش، غنمشي نشري ليه داكشي ديالو اللي خاصو ديال الماكله داكشي. دونك واو فين الماكله ديال واو مشتاش. او ماي جاد واو زين. هنشوف ديال الدار ولا شنو هو. واو بونس اني غنشري هادي. مبغاتنيش شنو شي بانشور ديال الدار ديال يعني اغلى حاجه عندكم هنا. اغلى حاجه سير بحال 250 جهد ديالكم. او ماي جاد. دونك غادا نشري نشري هاد البوطه 210 زوينه عجبتني. نيشان انا خاصني بوطه 57. دونك نشري شي حاجه 40 ولا هذا. داك كنقلب 50. كان 50. شنو كاين في 50؟ وي محتاجه تواليت. اوكي صافي. حيت ما بقاوش عندي فلوس باش نشري تواليت وباش نشري الفرن. ما كرهتش هادو ديال التزلج. واو ولكن غاليين بزاف. فوالا اوفر دونك غاليين. وداروا واحد الميزه جديده انه تقدري تصيفطي الاشخاص اللي زعما يجاولك تصيفطي لهم دي كادو. دونك ما عرفتش شنو ندير دابا. هادي اللي مبغيتش تفهم ليا علاش دايرين هادي وما فيها والو. احنا غنبقاو نتسناو هنايا. اوكي شغيطرا من بعد. فين المكان ديال الحيوانات؟ باغا نشري انا الحيوان ديالو نسيتو. اوكي دونك غندخل دابا وغادي نشري ليه داكشي ديالو اللي كيحتاج. كاينين شي حوايج غاليين بزاف. كنت شريت ليه سرير وقيله واش في هاد البلاصه بلا في التليفون ديال شي واحد اخر. لا نسيت. المهم دابا انا محتاج الماكله ديالو ما يدير. شري ليه هذا ديال اللي مفرقين. بغيت انا هذوك اللي مفرقين. لا غالي. شوف هادي دابا نشري ليه هادي. اوكي والدوش ديالو كيداير بشحال هاوتي شحال داير هذا بحاله وهذا 2000. مش مشكل نجمعو 2000 على ود هذا. هو ما فيش المكان ما فيش جوع ما فيش جوع. اجي تشرب يشرب نعتقو هنا. اجي لهنا اجي لهنا. يلا شرب وسكتنا.
اوف دايرين هاد الحاجه اللي عنده مثلا ما عندوش الفلوس باش يشري الحيوان ديالو يقدر يجي هنايا ويوكلو. انا جيسبر كي تجيني احسن انا نشري ليه ونحط ليه في الدار، واخا انه في الدار كتخصك تبقى غادا جايه الدار غادا جايه الدار سي لا ميم شوز مع هادي، مي سي با غاف. واو شكون هادشي انا دابا شريت ليه هادي، الله يجعل شي بركه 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 عليه. اوكي دونك بقى لي غير هاديك ديال بقى لي الدوش ديال الدوش. دابا نشوف هاد الاستيكر اللي جاونا. اوكي ما عرفتش هادي ديالاش، مي دايرين دي جيم بيان ديبوزي. اوكي لي جيم هما هادو الخضرين، هما نيش نقول. اوكي نشوفو الثانيه هيا، عارفه بحال هادي مي مختلفه ذهبيه. شنو جو جيم هادو هما لي جيم، هادو اللي عندي فيهم 5 انا هما لي جيم. دونك دابا غنمشي للدار غادي نقاد ليه هادشي ديالو، مي قبل باغا نطلع لهاد البلاصه. شحال وانا باغا نطلع لها وما كنت جربتها. دونك خاصك ديري انك تنقصي عليها، خاصك تجي على كل وحده كتمشي لي في الاخرانيه. او ماي جاد ما عليناش. دونك دابا غادي نمشي غادي نحط هادشي اللي شريت في الدار ونرجع لسميتو تما كنا الدار. مره كتكون الدار هنا، مره كتولي لهيه، مره كتولي لهنا، كل مره فين. او ماي جاد يسطيوني. هذه هي لما يمشيو صعيبه بزاف. كنا خلونا غير ننقزو حنايا بلا ما هذيك تنقزنا. ايضا لونت الدار وزدت فيها اتات. كنت كنصور فاش كنت كنصاوب الاتات وداك الشيء، نسيت ما صورتش، سحاب لي عند بالي كنصور وانا نسيت. دونك باغي دوش هذيك هي اللي ما لقيناش. دونك شرينا هاد الشيء. دابا غادي نزيد هادشي ديال الحيوانات. دونك شريت ليه هاد الماكله ديال الماكله غنحطو ليه في الطواليت ولا نحط ليه في الصاله احسن. فوالا هاد اللي لقينا. عطا شمعيه دير فيه قداش نشري ليه شي حاجه ديال الماكله دونك نخليه ليه بحال هكا. ودابا السرير كنت شريتو ليه. فوالا شتي قلت لكم غنحطو حدايا في البيت نعاس. اوكي دونك دابا دونك بقى لي غير الدوش ما عنديش. او ماي جاد واو داك الشعر هذا دوش هادشي ديالها الفيت. ما كاينش نصبغ الدار. ما كنصبغ البيت نعس في الطواليت بهاد اللون ولا هاد وهذا جاب هاد كانوا رخاص الالوان. ما فهمتش علاش دابا داروهم بحال هكذا غاليين. دونك الدار كامله غندير الارضيه. داكوغ لي فينيتر
يلا مؤخرا داروا الفينيتر بالكم. انا بالي مؤخرا ما كانوش يشتريو شحال هادي مؤخرا هاد شحال تبارك الله تشانكم عادي. خويا الدوش غنمشي نشوف لك تماك ولا نمشي نشوف لك شي دار ندوش فيها. داكوغ دونك غادي ندير ليه الدوش باش نشوف لها. واو واو او ماي جاد. نو هادي ضروري خاصني ندير فيها سيلفي. اجوتي دي زمان اجوتي هاد البنت عجبتني. دابا خاصني نركب هنا. ما علاش خايبين. مش مشكل غادي دابا والله داكا دونك غادي ندير هاد حتى من هاد اللي كان هاد الكليساج كيسهل علينا الطريق كنوصلو بزاف فوقكم احسن من انكم تمشيو على رجلكم. دونك غادي باش ننهيو الفيديو غادي نشوف معكم بوكس. غادي نحل معكم بوكس اللي هو المفاجأة ديال اليوم. نقدروا نحل معكم بزاف. دونك غادي ندوز البوب ونرجع لكم. داكوغ دونك هذا هو البوكس غنحلو دابا. ياه واو كنت كنحلم بيه. او ماي جاد او ماي جاد او ماي جاد. كنت حصلت منه على شي حوايج مي ما عقلتش. اطون نشوف هنايا. حصلت على هاد العصير. كنت حصلت على شي حاجه اخرى ما عقلتش. كنت حصلت على فلوس. دونك هاد البوكس نهينا به الحلقه ديال الفيديو ديال اليوم. دونك الا عجباتكم بيكي اكس وعجباتكم بزاف ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد. وقولوا لي في الكومنتير واش عجبكم الفيديو ديال اليوم باش نعاود لكم بحالو. و شاركوا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم. وباي.